احتفل عشرات اليابانيين في العاصمة طوكيو اليوم الأحد بالعام الجديد من خلال الاستحمام بماء مثلج مغرض تنقية أرواحهم. واحتشد نحو 100 رجل وامرأة بضريح بروزو إناري شينتو وسط طوكيو للمشاركة في الاحتفال الجليدي الذي يعد أحد الطقوس الدينية التي تقام سنويا في اليابان. وشارك الرجال الذين كانوا يرتدون مآزر بيضاء وعصابات للرأس فقط، وعدد صغير من النساء يرتدي مزيا تقليديا في تمرينات جماعية لتدفئة أجسامهم قبل النزول إلى الحوض المجمد، رغم أن درجة الحرارة في العاصمة اليابانية كانت 9 درجات. وفي الوقت المحدد توجه المشاركون إلى بركة خضراء واسعة موضوعة داخل المزار الديني وقفزوا إلى المياه المتجمدة. وتعتبر حمامات المياه المثلجة من بين العديد من التقاليد اليابانية في مزارات شينتو والمعابد البوذية التي تتم خلال احتفالات رأس السنة.